رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني الله الله إن شاء الله. فمن تبعني فإنه مني. الحمد لله ما شاء الله. ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. الله الله. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. ما شاء الله. الله. وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن. وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سبحان الله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اهدنا الصراط المستقيم.
بسم الله الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ما شاء الله ما شاء الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ما شاء الله. الله. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ما شاء الله. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا
بسم الله الرحمن